مرحبا الجميع، يأخذ ستيف هنا، واليوم سوف نتحدث عن سوني X90. لأنه لماذا يجب أن تفكر في هذا التلفزيون على الإطلاق جيدا. أولا وقبل كل شيء، إذا كنت تنظر إلى سلسلة سوني القياسية فهذه لوحات 8 بت، حيث عبارة عن لوحة من 10 بتات، كما أن لديها نظاما صوتيا مطورا بتردد 120 هرتزا مع معالج XR يعمل بشكل جيد جدا. لأنه أود أن أقول إن هذا التلفزيون ليس مثاليا، ولكن في هذا الفيديو سنتحدث عن جميع الإيجابيات والسلبيات للتأكد من أنه أفضل تلفزيون لك الآن كاملا. إنهاء. لقد أقرضتني سوني هذا التلفزيون حتى أتمكن من تجربته، وسأخرج مع بعض مقاطع الفيديو المقارنة مع بعض الطرز الأخرى والأسابيع القليلة القادمة. لذا إذا كنت تبحث عن هذا التلفزيون فاستريح واسترخ ودعنا نبدأ. لذلك لدينا هنا هذا هو سوني X90، وسأخبرك أنه مدعوم من نظام تشغيل جوجل الذي يعمل مع أندرويد بالطبع. لأن لديك جميع الميزات نفسها مثل أي تلفزيون آخر يحمل علامة جوجل التجارية، مثل ميزة البحث. يمكنك أيضا الانتقال إلى الإعدادات الموجودة هنا في الزاوية، ويمكنك تخصيصها لتلبية متطلباتك مثل شاشة التوقف الخاصة بك إعداداتك، ويمكنك أيضا تخصيص مدخلاتك وإعدادات الصورة، لأن إلقاء نظرة على الجزء الخلفي من التلفزيون يحتوي على نمط نصي فريد، بالإضافة إلى أنه يحتوي على فتحات لولبية حتى تتمكن من تثبيته على الحائط بسهولة بالغة. لأن على الرغم من قيامهم بإزالة مقبس سماعة الرأس، إلا أنه لا يزال محملا بميزات مثل مدخل USB، فإن إخراج الألياف البصرية لام HDMI هو الخاص بك إدخال إيثرنت، بالإضافة إلى بعض منافذ الخدمة. والشيء الرائع في هذا التلفزيون فهو يحتوي أيضا على موالف ATSC ثلاثي النقاط المحسن الجديد، الذي يسمح لك بالحصول على محتوى 4K عندما يكون متاحا في منطقتك مجانا بالطبع مع الهوائي. لأنه عندما يتعلق الأمر بالمدخلات تلفزيونات سوني أو جوجل TV بشكل عام يجب عليك الدخول وتغيير تنسيق الإشارة. على سبيل المثال، إذا كان لديك جهاز 4K متصل به مثل وحدة تحكم ألعاب مشغلة بلوراي أو شيء من هذا القبيل، فيجب عليك تبديله إلى الوضع المحسن. لأنه على وجه التحديد، إذا كنت لديك جهاز بلاي ستيشن تريد الانتقال إلى منفذ HDMI 3 أو 4 حتى تتمكن من دعم VRR فيه لألعابه، لأن قد لا تجد هذا مشكلة كبيرة، ولكني أحب حقيقة أن لديك هذه المساحة الإضافية على الجانب هنا، والمدخلات أبعد من ذلك، لأن استخدام كابلات سميكة مثل هذا. لقد اكتشفت أن بعض التعليقات الخاصة بالتلفزيون كان علي أن أقوم بطيها مرة أخرى بشدة حتى أتمكن من جعلها لا تظهر على الكاميرا. إذا تخيل فقط وجود هذا مع الأسلاك السميكة عليه لن يكون من الممكن مشاهدته من الجبهة، على عكس XDK و X85. شعار صوني موجود هنا في الزاوية، وهذا لأن لديك هذه المستشعرات في وسط التلفزيون. تنظر إلى هذا التلفزيون من المنظر الجانبي، يستخدم إضاءة خلفية مباشرة، وهذه سلسلة من الأضواء التي تمتد عبر اللوحة. ولكن دعنا نقارن التكنولوجيا أولا وقبل كل شيء، فهذه لوحة وإذا كنت ترغب في الحصول على 65 أذكر X80 وهي لوحة IPS، و X85 هي لوحة أيضا. ولكن ما يجعل X90 مختلفا عن الطرازين الأخرين هو أن هذا يحتوي على مجموعة كاملة من التعتيم المحلي، لذا هذه النقطة الصغيرة تنتقل هنا ويساعدك على حساب عدد المناطق. وهذا التلفزيون يحتوي على 54، وهذا ليس مدهشا، ولكنه أفضل من عدم امتلاكه على الإطلاق، وهذا سيسمح لك بالتحكم في نسبة التباين في أجزاء مختلفة من الشاشة للتأكد من حصولك على الأفضل مستويات سوداء فقط. في حال كنت تتساءل عن تجربتي لهذا التلفزيون مع بعض الوهج من خلال تسليط بعض الضوء مباشرة على التلفزيون ولا يمكنك رؤية الانعكاس، أخذ أيضا قميصا أبيض وسار حول الشاشة، ومرة أخرى يمكنك رؤية هذا الانعكاس. الآن إنه ليس ملحوظا إذا كان التلفزيون يشغل إشارة، ولكن مع إيقاف تشغيل هذا التلفزيون ملحوظة للغاية، وهذا هو الحال بالنسبة للبث التلفزيوني المباشر. دعنا نمضي قدما ونتحدث عن جودة الصورة، لذا أجريت بعض الاختبارات عليها وسأعرض عليك بعض نتائج. لأني أخبرك بهذا الاختبار الأول الذي سيذهب إليه التلفزيون لتكون في وضع السينما، وسأخبرك أنه وضع SDR وليس HDR. لذلك دعونا ندخلها الآن. بالنظر إلى اختبار التباين هذا، يمكنك أن ترى أن مستويات اللون الأسود محببة للغاية، نظرا لأننا ندخل قليلا في سلم الدرجات الأعلى فإننا نفقد القليل من التفاصيل، وهذا لأنه وضع SDR. الآن عندما يتعلق الأمر بالحركة التي يمكنك رؤيتها الآن مع إيقاف تشغيل كل شيء، تكون هذه الخطوط خشنة للغاية، ويمكنك رؤية القرارات المختلفة على الجانب. إذا انتقلت إلى الوضع التلقائي فإنها تقوم بعمل أفضل بكثير، وربما يكون هذا هو المكان الذي يجب أن يغادر فيه معظم الأشخاص. ومع ذلك إذا انتقلت إلى العرف فيمكنك حينئذ التخفيف من حدته بأقصى إمكاناته التي تضحي بها سطوع الشاشة لتنعيم الدقة، ومعظم أجهزة التلفزيون تفعل ذلك على هذا النحو. في الواقع كان عليك تحميل فيلم يتم تشغيله لبضع دقائق منه وتعديله بالطريقة التي تريدها قبل بدء الفيلم. إذا لديك أي نوع من مواطن الخلل أو أي شيء من هذا القبيل في المحتوى الذي تشاهده بالفعل، وإليك مثال على زوايا المشاهدة عندما تنتقل إلى الجانب، يمكنك أن ترى أنك تحصل على بعض تشبع اللون، وهو أمر طبيعي. وسأقدر لك يا رفاق لترك تعليقات على مقطع الفيديو الخاص بي عن فتح العلبة حتى أتمكن من التعرف على هذا التلفزيون بشكل أفضل قليلا. ومعظم الأشخاص الذين يمتلكون هذا التلفزيون
التلفزيون؟ أحبها تماما وفقا للتعليقات التي يتساءل عنها الآخرون حول التفتح، لذا دعنا نختبرها هنا. مثال على بعض التفتح، ويمكنك أن ترى أن هناك بعض التوهج الملحوظ حول الشعارات الآن لأن تقنية LED بها إضاءة خلفية. لا أعتقد أن هناك طريقة للحصول عليها حول تقنيات معينة، لمجرد أنه لا توجد طريقة يمكنك من خلالها التخلص من وجود أضواء خلفية، ولكن الحقيقة هي أن كل تلفزيون في السوق لديه شكل من أشكال التفتح، خاصة مع سطوع هذا التلفزيون، وإذا كنت تحاول تجنب ذلك فيجب عليك الحصول على OLED شيء من هذا القبيل. 25 كلفن التي تتضاعف في السعر، ولكن كن مطمئنا أن هذا التلفزيون يتمتع بجودة صورة مذهلة بفضل معالج EXR. هذا واللوميات التجريبية هنا بعض العروض لما يبدو عليه في وضع SDR، وكما يمكنك أن ترى كل الملوثات العضوية الثابتة تبدو حيا وملونة للغاية، لذلك كنت سعيدا جدا بمحتوى SDR. لكن ما أثار ذلك حقا هو النظر إلى هذه المقارنة، حيث يمكنني أن أريكم يا رفاق HDR بجوار SDR. يمكنك أن ترى أن مستويات اللون الأسود أفضل بكثير، وكذلك السطوع. هل هناك ألوان منبثقة وأكثر حيوية وتفصيلا؟ وسأخبرك يا رفاق أنني أستخدم كاميرا سوني لتسجيل مقاطع الفيديو هذه، وبعد مشاهدة هذا التلفزيون هذا هو المستوى الذي تريد أن تكون عليه، خاصة بالنسبة لشخص يشاهد الكثير من مقاطع فيديو HDR أمازون فيديو نتفليكس، أو شخص يستخدم سلسلة Xbox X أو PS5 للقيام بألعاب HDR. لذا دعنا الآن نتحدث عن الألعاب، وسأخبرك بالضبط بما يمكن توقعه من وجود تلفزيون مثل هذا. أولا وقبل كل شيء، لقد قمت بتوصيل جهاز Xbox Series X وأنا في توصيل PS5 لمعرفة نوع الإمكانيات التي يتمتع بها بقدر ما هو اتصال جيد. إذا كان لديك جهاز Xbox يمكنك وضعه في Adobe Vision أو VRR، إما أنه لا يمكنك الحصول عليهما في نفس الوقت. إذا كان لديك PS5 يمكنك وضعه في وضع VRR لأنه لا تدعم PS5 رؤى أدوب، على الرغم من أن هذا التلفزيون يدعم رؤية أدوب الآن بقدر الدقة التي ستدعم 4K و60 إطارا في الثانية على المدخلات 1 و2. إذا ذهبت إلى المدخلات 3 و4 فسوف تدعم 4K عند 120. التحذير الآخر الوحيد هو أنك إذا أنزلقت إلى 14 و40 بكسل فستصل إلى 60 إطارا في الثانية كحد أقصى، وإذا أنزلت إلى 10 و80 بكسل فستحصل على ما يصل إلى 120 إطارا في الثانية. هذا كثير لاستيعابه، ولكن بعد ذلك قمت باختبار تأخر الإدخال فقط لأرى كيف يستجيب مع التلفزيون على أحد المدخلات ذات النقطتين الأولى ومع التلفزيون ووضع الألعاب. لذا دعنا نتحقق من ذلك ونحصل على حوالي 17.4 ملي ثانية من تأخر الإدخال. الآن سنستمع إلى نظام الصوت، وأود أن أقول أن مكبرات صوت التلفزيون ليست سيئة للغاية، لكنني سأخبرك أنني نوع من الأشخاص لدي شريط صوتي على جميع أقراص DVD الخاصة بي، وأنا أفعل تفضل نظام الصوت الخارجي على مكبرات صوت التلفزيون، لكنني أعتقد أنه من العدل على الأقل السماح لك بالاستماع إلى ما قد يبدو عليه الأمر إذا قررت عدم القيام بذلك. هذا هو. كما ترون لا يبدو الأمر سيئا جدا لمنحكم فكرة تقريبية عن التسجيل، لكن هناك مكبر صوت آخر هنا علاوة على ذلك. لم أدرك حقا ما كان حتى بدأت في الاستماع إلى الصوت، لذا استمع بدون علمك. الآن أعرف أن الكثير من الأشخاص يرغبون في استخدام تلفزيون مثل هذا في غرفة اجتماعات للاستخدام اليومي أو إذا كنت لاعبا، لذلك أريد أن أعطيكم بعض اللقطات حتى تتمكن من الحصول على فكرة عما يبدو أنه متصل إلى جهاز كمبيوتر محمول. إذا سأختبر ذلك باستخدام كابل HDMI بنقطتين واحد، على الرغم من أن هذا الكمبيوتر المحمول يدعم فقط 60 إطارا في الثانية، ولكن عند توصيل الكمبيوتر المحمول ستظهر لك نافذة منبثقة على الشاشة. لذلك بمجرد حصول على هذا الإعداد ما عليك سوى الانتقال والضغط عليه، ثم ستنتقل إلى هنا وتختار جهاز الكمبيوتر، وما الذي ستفعله هو ستقوم بتحسين الكمبيوتر للعمل مع جهاز التلفزيون. الآن هذا التلفزيون يدعم HDMI بنقطتين واحد، ولكنك ستحتاج إلى بطاقة فيديو متوافقة بحيث يكون أقصى ما يمكنني الخروج من هذا الكمبيوتر المحدد هو 60 إطارا في الثانية. ويمكنك لاحظ أيضا أنه سيدعم 4K عند 60 إطارا أي 8 بتات، وهو يدعم RGB كذلك. الآن سنخبرك أن هذا التلفزيون يبدو سلسا حقا على الرسومات، ولكن نظرا لحجمه الهائل ستكون بالتأكيد كذلك على بعد حوالي 5 أقدام أو أكثر للحصول على أفضل تجربة للخروج منه. وعموما أعتقد أن هذا التلفزيون سيكون جيدا لممارسة الألعاب. الهاتف يمكنك أيضا القيام
القيام بإنتاجيتك وهو في الواقع نوع من المرح. شبكة لن لعبة على التلفزيون كبيرة الحجم، وإذا كنت تحب بطاقة إكس بوكس جيم مع جهاز الكمبيوتر فيمكنك الانتقال من هنا وإما دفق ألعابك أو لعبها مباشرة على جهاز الكمبيوتر الخاص بك. الشيء الوحيد هو أنني لم أتمكن من اكتشاف طريقة لتوسيع هذا دون بدء الصورة فعليا، ولكن سيكون جيدا للاستخدام اليومي للشخص العادي. الآن إذا اشتريت هذا التلفزيون وكانت بعض الوظائف مثل الأمر الصوتي لا تعمل، فكل ما عليك فعله هو اتباع التعليمات التي تظهر على الشاشة. أنت فقط تريد خفض مستوى الصوت. واو. اضغط على زر الميكروفون حتى يتزاوج بالفعل ويستغرق حوالي 3 ثوان. ستحصل على هذه الشاشة هنا وأنت على ما يرام في الانتقال إلى ميزة أخرى لا يعرفها الناس عنها، وهي أنه يمكنك استخدام التحكم الصوتي مع جهاز التحكم عن بعد هذا. ولكن إذا كنت تريد عدم استخدام يديك فكل ما عليك فعله هو انتقل من خلال هذه القائمة. ثم يوجد مفتاح صغير هنا في الجزء السفلي من التلفزيون يمكنك إيقاف تشغيل الميكروفون، ثم انتقل إلى المطالبات وإعداد كل شيء، ثم يمكنك البدء في استخدامه بمجرد نطق الأمر الصوتي. وشيء آخر أريد أن أشير إليه هو أنه يمكنك رؤية المؤشر، ولكن إذا قمت بالضغط على المفتاح يمكنك أن ترى أنه يتغير إلى هذا الضوء البرتقالي لإعلامك بأن الميكروفون كتم الصوت أو كتم الصوت، وهناك كل أنواع المستشعرات الصغيرة هنا، وهذا هو التقاط الضوء المختلف في الغرفة. الآن يتساءل الكثير من الناس عما إذا كان يحتوي على متصفح إنترنت، وفي الواقع وجدت واحدا في متجر يقول متصفح الإنترنت لسوني DVD، وهذا ما يبدو عليه. إذا كنتم تريدون التحقق من ذلك فإنه ينتقل مباشرة إلى موقع سوني على الويب، ولديك أيضا أمر صوتي، لديك إشارات مرجعية، ولديك خيار لوضعه في مواقع الويب المختلفة التي تزورها كثيرا. الآن إذا كنت تساءلت عن اختبار السرعة وليس لديك مشكلة في بث محتوى 4K على هذا التلفزيون، لأنني تمكنت من الحصول على 200 ميجابت في الثانية للتنزيل و172 وما فوق، وسأخبرك أن لدي 500 ميجابت لأعلى ولأسفل حيث أكون موجودا. الآن إذا كان لديك جهاز أبل يمكنك استخدام إعدادات البث أو مجموعة الأدوات المنزلية. اذهب هنا فقط واضغط على جهازك وقم بوضع رمز رقمي ينبثق على الشاشة، وبعد ذلك يمكنك البدء في الاستمتاع بلقطاتك مباشرة من جهازك، ويمكنك حتى إرسال فيديو فتح العلبة الذي قمت به على هذا. سنخبرك الآن بالتلفزيون الموجود في قائمة التشغيل أدناه أن هذا التلفزيون لديه الكثير ليقدمه. هناك الكثير من الميزات التي يمكنك تصفحها من خلال القائمة، ويمكنك تعديل إعدادات الصورة. لقد عرضت عليك بعض إعدادات الصوت، بالإضافة إلى أنه يمكنك الدخول وتعظيم الألعاب والنوم وأجهزة ضبط الوقت، ثمها ما شئت باستخدام نظام التشغيل جوجل. لكن لنتحدث عن بعض الأشياء التي أشعر أن هذا التلفزيون به مجال للتحسينات. أحد الأنواع التي اكتشفتها هو أن هذا التلفزيون لا يحتوي على أي خيارات لأوضاع الألعاب كما هو الحال في LG أو سامسونج، وأعتقد أنه بسبب نظام التشغيل جوجل. شيء آخر أود تغييره هو بالتأكيد محاولة اكتشافه طريقة للتخلص من مفتاح الوضع المحسن هذا، لذا في حالة إعداد وحدة تحكم الألعاب الخاصة بك لن تضطر إلى العودة إلى النظام وإجراء تعديلات. شيء آخر يمكنني تحسينه هو أنني سأحصل على كل HDMI، هو أن تكون نقطتين واحد بدلا من أن يكون لديك 2 منهم 60 هرتز فقط في حالة امتلاك شخص ما لوحدتي ألعاب وشريط صوت ER. وآخر شيء سأقوم بإصلاحه في هذا الطراز بالذات هو أنني أتمنى لو كان لديك إضاءة جهاز التحكم عن بعد، ولكنك تحصل على جهاز التحكم عن بعد تماما كما تحصل عليه. تجعل 80 كاف وإكس 85 موافقا مع ما يقال. دعنا نتحدث عن الأشياء الرئيسية التي تجعل هذا التلفزيون جيدا حقا. أحب التلفزيون أيضا حقيقة أنه لا يحتوي فقط على نظام صوتي جيد، ولكنه يحتوي على مكبرات صوت إضافية فيه لإنشاء تأثير صوت محيط. وإذا كنت من مستخدمي آبل مثلي فأنا لا أحب فقط حقيقة أنه يحتوي على آبل إيربلاي، ولكن ستسمح لي هذه المجموعة المنزلية بتوصيلها بنظامي والتحكم فيها باستخدام سيري. لدينا ملف تعريف صورة IMAX، وأنا أحب حقيقة أن سوني لديها سهولة في استخدام التنقل خاصة الطبقات أعلى نظام تشغيل جوجل. لأن فقط في حال كنت تتساءل عن استخدام كل جوجل تي في لجهاز كرومكاست، إذا قمت بالانسحاب مثل تطبيق يوتيوب يمكنك قم بتصوير ذلك مباشرة من خلال التلفزيون طالما أنك على نفس شبكة واي فاي. ولم أختبر ميزات مثل واي فاي دايركت لمعرفة ما إذا كان بإمكانك اصطحاب هاتفك وتشغيله إليه، لكنني أعلم أنه يمكنك ضبطه باستخدام هاتفك. يمكنك إضافته إلى خدمة المساعدة المنزلية في جوجل، ومن ثم يمكنك التحكم في الأضواء في منزلك. ما الذي لديك مباشرة من جهاز التحكم عن بعد أو الأوامر الصوتية لتجميد اليد؟ الآن لدي سؤال لكم يا رفاق، ما هو التلفزيون الذي تملكه وما الذي يعجبك فيه وماذا ستغيره؟ إذا كان بإمكانك أن أشكرك جميعا على المشاهدة، وسألتقطكم يا رفاق في السلام التالي.